السلام عليكم الزول. انا حبيت نتكلم مع هاد العصابه هادو اللي راهم في النظام، اللي راهم يخزوا بينا حنايا المراه الجزائريه، يعني يطلعوا فوق ظهرنا بوغ نو فيولي. بعد حقا زعما يديروا قانون زعما كونتر العنف، زعما ضد العنف، كونتر لا فيولونس فيتو فام. وزعما هادوك الاسلاميين اللي راهم معاهم بيان سور متقاسمين لي زانتيغي، زعما يسون كونتر يسوبوز، وهما يسون كومبليس مع النظام. هما سي بور غودوري لو بلازون تاع النظام، باسكو النظام واش يهمو لوبينيون انترناسيونال تاع لي بويسونس، يعني لوغ ميتر هذا ما كان باش يحطوهم زعما في لي جورنو ويقولوا عليهم بلي فوالا بلي اون الجيري زعما النظام الى فوتي ان لوا كونتر، زعما الي سي ان رامبار كونتر الاسلاميسم، زعما راهو ان برا دو فير هو ولي اسلاميست، اون بياس دو تياتر، يعني باش النظام يبان زعما شوفوني. Parce que les Occidentaux, ils soutiennent le pouvoir algérien en disant toujours que c'est une laïcité, que le pouvoir algérien, malgré que c'est une dictature, mais l'essentiel, c'est que ce soit une laïcité, un rempart contre l'islamisme. هما هذا واش يهمهم. بشار خليه معليش يقتل الشعب، بصح l'essentiel يكون لايك ويكون كونتر زعما الاسلاميين. سي بور سا اخترعوا داعش. بغيف سي با باش نهضر على بشار. دونك يعني هذا النظام هذا، حنايا المرأة الجزائرية يباس son temps à nous violer. Yani, ils ont violé notre indépendance, notre liberté, nos droits. Ils ont violé notre espace aérien en autorisant la France à le faire. Ils sont en train maintenant de violer notre sous-sol. Ils sont en train de violer nos rêves. Ils ont violé nos rêves, ils ont trahi notre histoire, ils ont violé notre passé, notre avenir, l'avenir de nos enfants. Parce que le mar'a y est le Jazair. Yani, en violant l'Algérie, on est en train de violer la femme, hein. Une violence faite contre la femme, c'est une violence contre l'humanité, c'est une trahison contre l'humanité, parce que le mar'a, c'est elle qui porte le monde. من بعد يطلعوا فوق ظهرنا ويفوتيو زعما اون لوا حسبنا، يعني جايحات حنايا كوم سي كو نو نسوم با لي زيريتيير دو لاله فاطمه نسومر، ولا لاله الكاهنه، ولا تنهينان، ولا لاله زينب لالتكم الله الله اللي خبيتوا ليستواغ، فوزافي فالسيفي جوستومون ليستواغ، لاله زينب لانسوميز الله يرحمهم. وحنايا اللي يعني لي زيريتيير تاع لاله جميله بوحيرد لالاتكم، وجميله بوباشا و اتسيتيرا. يعني ودركا تخزو بينا، درتو لنا قانون، يعني وما حشموش دوك النساء هذوك النسيوات 2% تاع النسيوات هذوك اللي على جال 2 دورو كما يقولوا، على جال الطمع يخسر طبع، على جال فيلا ولا على جال دي زانتيغي ولا كيك شوز، ولا على جال جو سي با انايا وشنو. كي طلابات راحوا عند بوتفليقه البون تاعهم، خصتكم غير الفولاره تنوضوا تشطحوا، يعني تولويل، يعني ما لا حشمه لا قدمه. وانتي يا فريده سلال اللي نهار كامل وتتزوخي لاسوسياسيون سوفي لي مزاد، لا فام دو سود، لا فام دو سود سي لا دويين، وهي اللي لا كونسيرفي لي مزاد، سي غراس ا ال ولا كولتور. فينالمون هذا كلش بلا بلا، يعني درتوا لاسوسياسيون تاعكم غير باش تاكلوا الدراهم، باش لونيسكو تعطيكم الدراهم باش يعطوكم لو ين الدولار والدوتش مارك الى اخره. نتوما اللي ما حبيتوش تشبعوا على ظهر المراه الصحراويه، ما تحشموا ما والو. يعني شيش روحي وقفي مع المراه الصحراويه دوكا في عين صالح، هيا شيش، ولا قولي لهداك راجلك شويه يبلع فمو، شويه ديري له كوش فوق فمو، بيسك لاكوش قال لك ماشي ما فيهاش في برودوي شيميك اللي يديروه في الغاز دو السخري. هو يا شيش روحي وقفي مع المراه تاع الصحراء. ولا انتيا يا فايزه، قولي له البنيونس يسكت شويه، قولي له يحشم شويه على عرضه. يعني الا جا 2 دورو بعتوا البلاد، يعني بعتوا النفط تاعكم والشرف تاعكم يا اخي. دونك ثيلا وين تمطوط القبايل، تمطوط تقبايليت مثل دي لا كابيلينا، مثل دي قسنطينه، نا الجزائر، نا اندا مثل افغر وفريد او ياكو غردانيم الدمين ثي كسروني النون الدموثا كاينه في الحوال تفهم دار برا، ما يزمر الحال تزمر ما تفهم دار برا، افغمت اروزنيق نعمولاش قيمت كنقخام الدموثا كي كسروني النون اون افون نوضو خبطوا الكسرونات افو كاسخول لي فام، رفدوا المقلات والكسرونات كونتر هاد المقالي هادو مالهم يخزوا بينا يتمسخروا بينا. يعني يفوتون لوا زعما بوغ لا فام حقا يديروا لنا لا سوسيت، وما يباس نو طون نو فيولي اون لون اي اون لارج، يعني يبيرميت aux امريكان دو نو فيولي كيما هذاك تاع سيا هذاك اللي جاي لا فيولي فام الجيريان. كيف دركا نو فيول ماسيفمون. وسكتوا حقا درنا لكم اون لوا كي زعما كونتر لا فيولونس فيتو فام.
نعم نعم. الله يسخر راسكم ان شاء الله، الله يسخر راسكم.